الفتة هي وحدة من الأطباق أو المكونات اللي ضروري تكون موجودة بمطبخ المتوسط. اليوم رح نعمل لها خلطة مميزة لحتى تصير بعد أطيب على طاولتنا. خلينا نبلش. بنبلش أول شي 8 ل 10 فصوص من الثوم، بنقصهم من الميلتين، بنقصهم بالنص، بنخليهم على جنب. بنشيل الثوم من بعد ما نكون حضرناه، بنحطه بقلب طنجرة، بندور تحتها نار خفيفة، نرجع حامضة، نقشر قشرة بسكين أو بقشارة بطاطا بهذا الشكل. جربوا ما يكون فيها أبيض كتير من الجلدة. بس عم بتشوفوا كيف عم نحضر هالنكهات كلها يلي خرج هيدي الوصفة. بنحط من بعدهم ورق غار فوق الثوم، كمان قشرة حامضة كاملة بهيدا الشكل، 4 ل 5 عروق من الزعتر والحر يلي انتو بتريدوه. فوقها كمان منزيد الربع ملعقة للنص ملعقة من البابريكا، وعنا نص ملعقة صغيرة ملح والخشن. ما تخافوا انه بلشت تدخن، انا بدي هالنكهات كلها تاخد على بعضها، وخصوصا هيدا الحر اللي هلا رح يضيف عليها النكهة الرائعة. بتشوفوا قديش عم بدخنوا هالمكونات. نعرف انه صار جاهزة. منزيد فوقها 250 مليلتر من زيت الزيتون، منوطي النار 5 دقايق وقت ياخدوا هالنكهات كلها مع زيت الزيتون. منطفي تحتها ومنخليها تبرد. لنبلش بالفتة الجبنة المميزة من مطبخ البحر المتوسط. منقصها بهالطريقة مكعبات تقريبا سنتي، كمان سنتي بسنتي بهيدا الشكل. وهول 300 جرام من الفتة المميزة شوي شوي بنحطهم بقلب المرطبين بهيدا الشكل، بنوزعهم وبنرجع بناخد هالنكهات كلها من الزيت فوقها. بس تصوروا شو هالنكهات يلي رح تطلع عنا. بس شوفوا لي شو هالفتة، أنا مش قادر أنطر. بنحطها على حيلا خبزة مثل هاي، بس تتوقعوا شو ممكن تكون طعمتها. نرجع بنسكر، وهيدا المرطبين تبع الفتة المميز أكيد بضايم معكم بين 3 و4 أشهر بالبراد. جربوها وما رح تندموا.